السلام عليكم يا اجمل متتبعين في المغرب كامل. المهم بالنسبة لهذا la vidéo خاص بالنساء ديال اكادير، ويسمحوا لي الناس الاخرين حيت هذا الحمام كاين في مدينة اكادير. ان شاء الله اي مدينة فيها شي حمام تركي غنحطوه لكم، والله يسخر للجميع ان شاء الله. المهم المعلومات ديال هذا الحمام هذا بالنسبة حمام عادي فيه حمام و gommage، الثمن ديالو 130 درهم. المهم هذا الحمام تركي كما كتشوفوا، شوفوا ما شاء الله كل حاجة في بلاصتها، كل حاجة غزاله زوين، حمام رائع، الله يسخر المولات ان شاء الله يا ربي. المهم كما قلت لكم حمام عادي الثمن ديالو 130 درهم، فيه حمام وفيه gommage وفيه ماسك ديال القهوة و savonnage. صراحة ثمن زوين، معاملة طيبة. الاخت وفاء تستاهل مني هاد الفيديو نحطو لها في القناة. علاش؟ حيت واحد الانسانة اللي طيبة وكتستاهل الدعم من عندي، ونتمنى ان شاء الله تمشيو للحمام وتشوفوه، وراه عندها واحد المعاملة اللي طيبة وتستاهل انكم تمشيو لعندها تدعموها. المهم كاين عاوتاني الحمام ديال 150 درهم، حمام ديال 150 درهم، فيه gommage وحتى هو فيه savonnage وكذلك ماسك ديال القهوة والماساج ديال الراس وكذلك تبريمه الصحراوية. شكون فحالكم؟ والله الا مخيرة هادي. ها انتم الثمن ديالو 150 درهم، فيه gommage وفيه savonnage زائد ماسك ديال القهوة وفيه ماساج ديال الراس زائد تبريمه الصحراوية، ثمن 150 درهم. وحطيت لكم واحد القطعة ديال الصالون، حيت الحمام راه فيه حتى الصالون، فيه الصالون راه صراحة غزال وكيصاوبوا كلشي، وحتى هو الاثمنه ديالو راه مناسبة. باقا نحط لكم داكشي المعلومات ديال الصالون وان شاء الله. واللي بغات شي حاجة الله يسخر، كدير الكيراتين، كدير كلشي بثمن اللي مناسب. المهم وبالنسبة للحمام عادي 130 درهم، حتى هو حمام عادي وراه فيه كلشي. اما بالنسبة les boissons chaudes اولا هادو تيكونوا في ال service، يعني في الاستقبال، كيعطيوكم سواء عصير سواء شي حاجة سخونة ولا، المهم هادو كيكونوا في الدخلة ديالو. وهذا ما كان، كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. وكما قلت لكم الصالون تبارك الله، الصالون راه موفره فيه كلشي، اي حاجة يعني بغيتي ديريها في الصالون راه كتعملها الاخت وفاء. شوفوا ما شاء الله غير هاد البنيته هادي، شوفوا الشعر ديالها كيفاش كان، وشوفوا النتيجة، شوفوا ما شاء الله اللهم بارك. شوفوا والله العظيم الا ما شاء الله العمل ديالها من القلب، كتعمل كل شيء من القلب ديالها، والله يسخر لها يا ربي. وكذلك المساج الثمن ديالو 200 درهم نص ساعة. بالنسبة لوفاء راه دايرة لكم promotion زوين يوم الاحد، في عوض 500 درهم دايرة 200 درهم. سيروا استافدوا من العرض والله يسخر لكم.